السلام عليكم. ان شاء الله يلقاكم مليح. نهاركم تشارك با اوريزا نيخ باو بيبي دو شوكولا باش ما خصني ما ستينيم حيت نشبا اوريزا كي خضروس حيت وينوس ني تعجب شاغيزا باش سقنا دير يوزغن كاعسن لي بيبي دو شوكولا يسيد تصبحان الطاس شنا اما شنو خنو بولونجي لا غوسيت تصبحان لا غوسيت نمشي سقان حلويات اسماء مرات ورنت حيت ما شاء الله غاسلي غوصتي سبحانين اسيخ لاوسات نسرو خماثين تسيخ تسيد سبحان ناسا كيش نتي تشارك خصوا ورينوس مزيغ تقاشنت باش نصاب باش لي سكيخ تسيد سبحان يتمني هذاك نتعجب سويت ما راه تعجبش نتو تشجن تايجام كومونتير ابوني تاع غوصتي تيري فيا تمني ان شاء الله هذاش نتعجب كيش ندي لازم كيش تنظم نمشي كات ورنت يوا ما شاء الله قشت غير لا كريم باتيسري كنت دايسه تاع حرامين خميت خصنت كنت داس كونفيتور انا كنت سميت خصن ماناش نطيع عجبنت ورانت مشيت توصا ما شاء الله زعما شنو ثنينو بولونجي على احسن تورنت صافي ديك الطريقه غادي حرامين خماري تعجبش انت تزاف ما مشي لسكير بسم الله كما غادي حرامي النار لا غوسيت تاع سبحان لا غوسيت حلويات اسماء مرات ورنت تشنا تذكر لي غوسيت سبحانين هكاش تتشارك خص مازيغ باش جا كيرت فايت سبحان علي 300 غرام نوش فاي احمر 6 نش كيسان نفارينه كيسان واتاي 6 غادي نشت مجات تشتي خاش مرروها غادي تنجشت الخماره على 3 طن جايين السكر شويه الملح 250 غرام من الزبده شتيخت لوفير شيميك اللي خدام ليك السفان اللي شتيخت فاني بسم الله ديجا تمجات هادشتيخ باش تسقى اوراق هادشتيخ هادساتك من بعد هاديك كركاسو شويه ديري حمايه الجزر السكر خماره هاديك خمسه سقال شكون مداني سيتو لو سباتشو Tu me donnes le spatule? Je vais la laver. Vas-y. هذا سكر باش نسقى السباتول. هذيك فارينة لا خاصك تخشفني السكان. Tu ne sers à rien, c'est beau, laisse, tu me donnes par après. C'est pas grave, je la lave, laisse là-bas. هذاك شحال هي غتشتي باش نسقى زجت الزبده قلت كلشي شخلطو فين خدمت على حسب باش نسمح باش نطينا الجنب ورانت تركاسو شفايك 600 غرام يشتي هي 6 كيسان فارينه صافي 600 غرام من الفارينه الى هي يشتي صافي سوا قلت سوفوس حيت قادروا ورانت soit سوفوس soit des machines à tout je te machine à tout حرامين حيت زعما سوفوس يا غاز دقيق ان شاء الله صافي ما خرجت بي حامين باش اختي ماشينات كويت فهمت خصو تريبو تقصحو تريبو تريبو تقصحو تريبو الزرات تصور نتاض وترسقشا
صافي الاخر كتشخ طاطا جنون يش 5 مينوت كتشخ شويه عاد يغز دغاح جويه التصمره ما تجن داك السما تاع حشوط باش نتعذرات باش نتعذرات تخرصم كيخ دروس نشت ولا حيت هايبو الوقت احنا جانا الزوم قلت شو صرنا اساس نكخ قلت مي غاريبو الوقت سيني كيخ دروس هذا خصنا نتخربي دوبلين لا غوسيت صافي واخا تشخ تاع غاز دقيق صافي نقش تاع سويت ما جيت تاع شويه توالي تاع الجنده تاع ماشي طاس جيت تاع حيش 5 مينوت ولا ماشي طاس واخا غاز دقيق واخا تقرصخ فهمت ملا كايني و فترس حشا خصي حشا صافي تي حرامين خاقاش نت كيخت قرصخت زداني سبسيحت واخا الزبديه تسجوخ مع موسوفوس وصافي فهمت كاستحنش صوفوس حيت تاخذ كيس خزي فريغو لو غايبو الوقت من احسن كسنت قبر توالي تصغر عشان تالي كسنت قبر صافي ما سحنش خز الزبده مره 250 غرام الزبده سحنش خمو مره صافي خاص تاني حامل السجا خاص الزبده مره حيت تاخذ كيس خزي زنيبيره حيت جوا خاص كيخوات كير صافي واخا تفسخ اما شنو المسمنات كل حد ماشي سيتيك تشارك هذيك كيش الطريقينو وصافي تمني ان شاء الله سويت ماذا شنت يعجب عادي بنت قناه تروخا ماشي تفسخمو صافي تجي خاطر تحشو تاع حامل ماشي اللي عذرات خاصه يش 5 مينوت نوني تسخ شويه صافي هكذا خدي حاملنا 5 مينوت غاز دقيق خاص كمخ صافي جيت يعطي 5 مينوت وها تجي نتا يعطي الطاس تما خصك قرصنت سفارينه قرصنت مايزينا قرصخ شويه مايزينا الصوص فوالا اجي هاي مايزينا باش تسقاني وقارص بين صغير صافي السجوخ شويه باش زدت تفرز الزبده ما غاش نطيحمو في الكونجي ديالي دايره غطيح 5 مينوت النير صافي ما تقرصخت السجوخ مليح سبقاش ريحه من صالحخت لا كريم باتيسري توالنت كيختني صوت سانتونيك جانا قص ديجا بخي توالنت كنت زيني ترونوش فيك كنت صابان طنجايين نخدمت نيت مش كيخبرت نتجارين فازم نتشاورا باش سقانا اربع طنجايين السكر اذا ثلاثه طنجايين نمايزينا دوزيني ترونوش فيك كيخدي سباني صافي قاش نكيخ لا كريم باتيسري روغا استحنش خمو مره استحنش مره سيجوخ مره خاص صافي نخرج طيحه من
جيخت سيجرت مرة شوية خاصك تخلي بيبيت دو الشوكولا شوية خاصك تاخد غيزة فوالا شوية خاصك تخلي بيبيت دو الشوكولا قشنت بيبيت دو الشوكولا نخلي ليمون على حسب الشم شوية خاصك كيخ مش سقان الزبيب يوصغن نيخ غيزا نيخ خضرو صوير حيت طاوينو داسني تعجب شان تعجب اسني تني الجا باش سقان لي بيبيت دو الشوكولا فوالا صافي عطيت السجا خمو كي ديك السنه ديك نتا وقرات نخدم مزيان خدمت ديك من بعد فوالا صافي هاري فيرون شميدو فيرون مخياتي عشان ما قسمت والزرني هذاش نتريع مش سقان تريح مرات قسمت سفيرون لا سفيرون يتزدي الصباح هاكاد حيت مرات قسمت والزري رب زيت فوالا صافي كيسقي خموط حامين نخدم كيما القاعه هاك تسخ هاك نخلي السينيه نوفران غاز نعقد صافي خرجت لي حامين خرجي اختي سمن فازنت نتجتش نورا كي خدات شوتو شفاي كي خدات دروس نمشي سقان الشيكولاني طامازاغوت فارينه ينتك دي كاتو مرا غاش ندير قهوه نيسكافي ندير نيسكافي ملي كنت غير فازنت متجتش مشى سقان دو شفاي وصافي صافي غدا خماره افران نستحمي 180 دوغري هذه تساوي 170 160 تشا حيت فراني جهر هذا استكر يا غاز ناقب ان شاء الله. صافي ناقش نتي حرامي نخ ايوا كسختيت توالنت ممشي ما شاء الله الصباح كي غامشنا و باوريزا نتاو خو بولونجي تواليت نمشي الصباح نقاشنت عقاد نتمنى ان شاء الله هذا شنت يعجب ونوني تاقاشنت ديال خطك فاران توالنت يجي نسختي ديال الجنكير توالنت نمشيوف ما شاء الله حامين نتمنى ان شاء الله هذا شنت يعجب ما يعجبش نتو تنتج نتا يجام يجي نكومونتي على السنخيره كنتي ديال القناه نتا هي السنخيره كنتي تسني راه تزرين فيديو تمنى ان شاء الله اتزان تمنى ان شاء الله كي تبارطاجي دي كي داير يتمسويت ما بارطاجي مي كي فيديوهات نخل الاصدقاء مره تمنى هذاكم يعجبهم مني اذورت نوني ان شاء الله فيديو نوني جديد ان شاء الله بسلامه.